كامل بخير. بغيت déjà قبل ما نبدا الفيديو تاعي ونهضر على واحد الموضوع، parce que غادي تقعدوا كاع وغادي تسمعوا كاع. ليس امر، ولكن على بالي بك غادي تسمعوا شحال نقول. صحاباتي العزاز والبنات اللي يحبوني sur تيك توك، الرجال اللي يحبوني، parce que ما راكمش بالالاف، راكم بالملايين. ما تزيدوش طاقيوني في التفاهات تاع الناس please. هذاك ملقط الحواجب اللي جينا نحوسوا عليه في سوق النساء لقيناه في سوق الرجال، لقيناه في سوق النساء. اللي يحب ال politique، parce que متربي في دار ال politique، يموتوا على القيل والقال. كل واحد، كل انسان وتربيته. حط شهادة ميلاد تاع الاستاذ رابحي فريد. الاستاذ رابحي فريد زايد في 2 ماي 1980 كما انا، سبحان الله، ولكن مولود بفرنسا. حطوا مولود بفرنسا. المشكل ماهوش هنا، مولود بفرنسا وعنده شهادة ميلاد في الجزائر. ايوا donc هذه انا غابت لي، انا هذه هي اللي تلفت لي، parce que العباد اللي ساكنين في فرنسا وعندهم مثلا ولادهم ولا هما زايدين هنا كامل على بالهم بليك هاد الشيء impossible، من سبع مستحيلات انسان زايد في قارة ودولة واحدة أخرى يجبد شهادة ميلاد تاعو من قارة وبلاد واحدة أخرى، حتى وإذا كان رافد الجنسية تاع البلاد هذيك. اسيدي نقولوا رابحي فريد هو الاول اللي عنده شهادة ميلاد في الجزائر ومولود بفرنسا. وراه ال cachet؟ وراه لقب الاب؟ كيفاش الاب عبد الحميد ما كاش اللقب قدامه؟ ياسمينة كاين لقب قدامها. تلفت لي. لا علينا، انا خلاص، انا معليش اسيدي، انا وسمني فريد وعندي شهادة ميلاد في الجزائر، مع العلم انه ربحي ياسمينة ومقلاتي عبد الحميد هذا ما همش مواليه، بالتبني فقط. وعبد الحميد ماهوش هو اللي متبنيني، متبنيني انسان لبناني، يعني مانيش محطوط على اسمه اطلاقا اطلاقا. المرأة هذه كي تبناتني منا من فرنسا، تبناتني هي و بابا اللي جنسية لبنانية ومن مدينة الناقورة. لا علينا. وكيفاش أنا إنسانة متبنية غير ما عنديش شهادة، ما عنديش جنسية جزائرية، ما عندي شهادة ميلاد في الجزائر. واي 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 واي، تلفتوها لي زعما على اساس انا هو رابحي فريد. لا علينا. ثاني حاجة، ثاني اكبر غلطه درتها، حطيت شهادة وفاه مزوره تاع انسانه ميته. نتوما الموتى وما تطلقوهمش، ما نستغربش، تجيني عادي. بولتو على القبر ودوكا زيدو جبدو كواغط اللي ماهمش كاع، وما كان لا les cachets كاين والو، غير كذب في كذب في كذب في كذب. لا علينا. ربحي ياسمينة المولودة ثانية بفرنسا وميتة في سطيف ولا في موكلان ولا ما عرفتش واش راه حاط، je sais pas. واش حبيت نقول لكم تاني، مكتوب على اسم يماها زينة جيجي الموزوج زوجة مقلاتي. كيفاش جدة متزوجة، زعما جدة متزوجة بواحد مقلاتي واللقب تاع ماما رابحي. شوفوا تلفت لي، parce que يما هي اللي متزوجة مع مقلاتي، رابحي ياسمينة هي اللي متزوجة مع مقلاتي، ويما على وجدة ويما ثاني علاه متزوجة مع مقلاتي. على أساس يما من سيدي عيش بجاية، وهذا الراجل عرفته هنا في فرنسا، ولقب تاعو مقلاتي هو من ولاية بعيدة كاع من هذوك الدواور تاع سطيف. الملقط، ملقط الحواجب. تيريت على روحك رصاص، غير بقيت تقولهم انا خير، parce que دركا المصداقية تاعك وشهادة ميلاد اسيدي كاع. واذا انا اسيدي انا وسمني فريد، معليش، مولودة في فرنسا، كيفاش عندي شهادة ميلاد في الجزائر؟ هذه باين تاع روبي حامض، على بالك كافي كافي تجرح. انت جيت بكواغط ولا جيت حراق؟ ولا قبل ما تجي est-ce que تعلمت comment ça se passe en Europe؟ ولا جاي هكا على باب الله؟ صح انت باين يبوسو كم قالوا لي عليك سعيد القط الهزازة تاعك. انا قالوا لي قولي نقول ياك هارب، قالوا لي عليك بلك يرفدوها لك على بيها تضل في سوق النساء، parce que فيك الريحة تاعنا. واللي مراو صاي وش فيها؟ ما فيها والو، راك في بلد الحريات. ايوا شوف انا مانيش قاعدة لك. ناس قالوا لي على ما voilà درت قهوة باش نقدر نكمل نهضر، parce que هذا وين نط، راحت 9:44، هذا وين نط وراني مع ال déménagement. Voilà الدار فرغت بالكامل، هاد البلاصة اللي كنت ندير لكم فيها الماك، يعني ما عنديش الوقت للحكايات تاع طيابات الحمام. Voilà هذا pourquoi j'ai répondu، هذا ça s'appelle du respect la communauté تاعي اللي تبعني وتحبني وعندها ثقة فيا، اما الباقي ما عندي ما نحكي معاه. حباباتي وحبابي والناس اللي يحبوني، parce que كما قلت لكم تتحاسبوا بالملايين ماشي بالالاف. نقدر نرد على 100,000، mais ملايين تاع العباد ما نقدرش نرد عليهم. الا تحبني يا اخي ولا تحبيني تبعيني، لا تقعدي تسمعي لي فلانه وعلتانه وال politique وما عنديش معاه. كون جات فيا حاجة كون انا الاولى خرجت هدرتها، d'accord؟ انا الاولى نخرج نقول لكم ها وش فيا وش فيا. جاد وهبي ما يحبوهاش الناس يموتوا عليها، ماهيش مشهورة، ال followers تاعها بالملايين. كاش حاجة تبدلت؟ لا بالعكس، الناس كيهضروا على جاد وهبي الناس يتضاربوا معاهم. كون جات فيها حاجة انا نقولها، ما نستناش يقولوها الناس، parce que j'ai peur de personne. هذه اللي مليح لازم ديروها دائما في بالكم. وما عنديش الوقت نخلي حياتي راجلي الضحك اللعب باش انا نبقى نتعاطى مع ناس تشيدي مستواهم. OK ما تزيدوش تجيبوا لي الهضرة تاع الناس، اسمع مني وما تسمعش عني، فهمتوا؟ Parce que حماضت الحكاية، راكم من 2018 مازال ما حبستوش، ما عييتوش à un moment donné، ما حطيتوش. Voilà تبولوا تبعثوا الناس يبولوا في القبر تاع يما، ديروا الشهادات عليها هي ثانية، mais faut la laisser tranquille، laissez-la dormir en paix، خليو الموتى tranquilles. وانا يلي ما نعجبوش من هذا المنبر كونك راقي، parce que خاص بزاف الرقاء في المجتمع تاعنا. Bloque bye، ما عنديش الوقت نبقى نتعاطى. واخر مرة نهضر على الموضوع هذا، انا ما عنديش الوقت، باغية نلعب، باغية نصرف، باغية نشري، باغية ندير، باغية.